سويت لكم هاي رجلين الدجاج اللي وعدتكم بها. شوفوا لي شلونها. سوينا لكم اليوم رجلين على اصولها، والريحه فد شي والطعم من اروع ما يكون. لكم مقطع صغير، قلت لكم اذا تحبون رجلين الدجاج راح انزلها لكم. كلكم كتبتوا لي بالتعليقات: شيف علوات، اكتب علوات نزلها لنا، لان احنا نريد طريقه وصفتها. ملاعق زيت، نضيف البصل ونضيف فوقها رجلين، ندير قرنفل وفلفل اسود، ملعقة طعام بهار الدجاج مشكل، نضيف ورق غار، ندير المي بهذا المستوى. ما فار عندنا ال soup شوية، نقش هاي الزفره كلياتها. اربع حبات من النوم بصل. كملت عندنا هاي الرجلين المعدله واللي يحبها قلبكم، راح نطلعهن زين بالصوص المعدل، ونضيف ثوم مقطع، نضيف الرجلين، 2 كوب دبس الرمان، ملعقة كوب كجب، 2 كوب صوص، كوب بابريكا، وهين خلطة معدلة. كملت عندنا بهاي الطريقة. بسم الله.